بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي متابعي القناة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم سلامة قيالة، ودي قناة أنام البشرية لتعليم الستاير والمفروشات. لو كنت أول مرة تزور القناة وحابب تتابعنا، يمكنك الضغط على زر اشتراك وتفعيل الجرس واختيار كلمة الكل علشان توصلك كل الإشعارات بفيديوهات القناة. شرحنا في اللقاء السابق كيفية تنجيد البلتكان. الموديل اللي معانا مكون من 3 أجزاء. الجزء الأول بالسهم الأحمر اللي فوق ده البلتكانة من فوق وهي متنجدة طبقتين 2، والفيديو اللي فات شرحنا فيه كيفية تنجيد. والسهم اللي تحت باللون الأحمر برضه بيشير إلى النزلة اللي معانا النهاردة. اللي ما شافش الفيديو اللي فات هسيب لكم الرابط في صندوق الوصف وفي شاشة النهاية. وطبعا مش هنوصيكم برضو طبعا على التفاعلات، لان ده بيفرق معانا جدا. فلو حابين تتفاعلوا معانا اهلا وسهلا، مش حابين برضو اهلا وسهلا. الناس اللي معانا النهارده اعتبرها مجنونه، اعتبرها هبله، اعتبرها بنت حلال. المهم ان انا مش هسيبك ان شاء الله غير لما تعملها، وتعملها بطريقه جميله جدا. وهي الفينش بتاعها في الاخر فينش مختلف، وتنفيذها سهل على فكره، سهل جدا يعني. هندردش مع بعض شويه، وفي اخر الدردشه هتعرف ان شاء الله تنفذها يعني بكل سهوله. النزله ديت عايزه حد فاضي، يعني لو حد مش فاضي انصحك ما تعملش النزله دي في اي ستار، لان هتاخد منك وقت. انا فاضي، عشان كده عملت قاضي وعملت النزله دي. المهم احنا هنجيب طبعا قطعتين قماش، ويكونوا لونين مختلفين، طبعا يكونوا لايقين على بعض، لان تناسق الالوان طبعا مهم جدا. وهنقوم بتقطيعهم شرايح. طيب هنقوم بتقطيعهم شرايح، لكن الشرايح اللي معانا مش هتبقى متساوية. يعني الشرايح اللي في القطعة الغامقة مثلا مش هتبقى هي نفس قياس الشرايح اللي في القطعة الفاتحة. يعني الشرايح الفاتحة هتكون بخلاف القياس بتاعها، هيكون مختلف عن حلوة الحركة دي. مش بقول لكم فاضي. المهم عملنا الشرايح بتاع القطعة الغامقة، ودلوقتي بنعمل الشرايح بتاع القطعة الفاتحة. ممكن حد يقول لخص يا عم وقول لنا المقاسات بتاع الشرايح قد ايه. هقول لك بس في الوقت المناسب، لان ده بيتوقف على ايه بقى؟ على حجم الكسرة نفسه. حجم الكسرة احنا معانا فارغ ومليان. الفارغ معانا اللي هو القيمة الفاضية اللي ما بين كل كسرة وكسرة، ودي بتمثل المساحة على الحائط. والمليان اللي هي الكسرة، قيمة الكسرة. لو انا هشتغل على التلتين والتلت، يعني هستخدم قماش 3 اضعاف. يعني لو معايا المساحة بتاعت النازلة انا عايزة تفرد على الحيطة متر او على البلتكانة متر، هستخدم 3 متر قماش. في النازلة ديت ممكن نزود شوية 3 متر ونص، لان معانا شوية خياطات كده هياخدوا مننا ايه، هياخدوا مننا شوية سنتيات كده، يعني هياخدوا مننا قماش زيادة، بس مش كتير. يعني ممكن نزود ربع متر او نص متر بالكتير خالص. المهم ان القطعة او الشريحة اللي هي هتبقى المليان هتبقى قياسها مختلف عن القطعة اللي بتمثل معايا الفارغ. دي القطعة اللي قدامك ديت هنشوفها هنا الصغيرة وهنا الكبيرة، وهنقول القياسات بتاعتهم. طيب القطعة اللي تحت هي الكبير. اذا اللي احنا هنشتغل عليه دلوقتي القطعة اللي تحت هي اللي هتبقى بتمثل معايا الكسرة. فانا هنقصها 22 سم. القطعة اللي هي الكسرة هنعملها 22 سم. القطعة الفاتحة اللي هي الصغيرة ديت هنعملها 15 سم. ليه 22 وليه 15؟ اقول لك. القطعة ال 22 سم لما تتكسر هنطبقها 2. هيبقى المليان بتاعها كام؟ 10 سم، لان ال 2 سم هيضيعوا في الخياطة. طبعا احنا هنوصل الشرايح اللي احنا عملناها ببعضها عشان يديني لونين.
لون تحس ان هو في الخلفيه، واللون التاني تحس ان هو ايه، لقائم الكسرات، للكسرات بس، عفوا للكسرات بس. المهم ان الشريحه اللي معانا باختصار شديد جدا، الشريحه اللي معانا الشريحه. هو واقف ليه ده؟ تمام. الشريحه اللي معانا شريحه كبيره وشريحه صغيره. لو انا هعمل الكسرات بتاعتي الفاتحه هعمل الشريحه بتاعتي الكبيره هي الفاتحه، ولو انا هعمل الكسرات بتاعتي الغامقه باللون الغامق اعمل القطعه الغامقه هي الاكبر. يعني الكسره هي اللي هتبقى كبيره عن الفارغ. الفارغ هيصفي معايا حوالي قول 12 سم تقريبا. ولان احنا قصين القطعه الصغيره 15 سم، ضاع منهم مثلا 2 سم او 3 سم في الخياطه، هيتبقى معايا حوالي 12 سم. يبقى الفارق ما بين كل كسره وكسره هيبقى معايا حوالي 12 سم. والكسره بتاعتي اللي هي القطعه الغامقه قصيناها 22 سم، فهتاخد خياطه 2 سم تقريبا، هيتبقى معايا 20 سم. لما نطبقهم هتصفي على كام؟ على 10 سم. المهم هنقوم بخياطه الشرائح في بعضها زي ما حضراتكم شايفين. ده طبعا اللي كنت بقول لكم لو من اللي مش فاضي ما يعملهاش، يعني لان هتاخد منه وقت كتير، لانها كلها شرايح زي ما انتم شايفينها كده. عشان كده في البدايه قلت لكم النازله دي اعتبروها مجنونه، اعتبروها هبله. هي فعلا نازله مجنونه، علشان الوقت اللي اخدته. خلي بالكم من الحته دي. الاخ اللي بيخاط ده اللي هو انا طبعا بيعمل فيه حاجه كده ما خدتوش بالكم منها. يا عم ارجع. طب اللي خد باله من حاجه بقى قبل ما اقول له يكتب لي في الكومنت ان هو اخد باله. المكنه مش بتخيط اصلا. يا عم سرحان في ايه يا عم؟ شكل- شكلك شكلك بتلاف جديد يا ريس. المهم، ده الاخ شغال والمكنه ما بتخيطش. المهم نرجع لموضوع الشرح. بعد ما وصلنا الشرايح في بعض لابد ان احنا نسرفل طبعا الخياطه اللي ورا، لابد من السرفله. نعمل اوفر خياطات كتير، فلا بد ان احنا نعمل لها اوفر حتى لو كانت قليله يعني. المهم نعمل اوفر عشان نظافه يعني. طبعا احنا متعودين في معظم الفيديوهات ان احنا بنعمل نموذج مصغر للشرح، لكن ده شغل بقى يعني، ده شغل فينش، فينش نهائي يعني. فلازم طبعا يبقى فيه نظافه في الشغل. هركب بقى شريط ثلاثة فتلة عادي جدا، لان النازله هتبقى اصلا متداريه، فمش هنحتاج شريط عريض. تمام. فشريط ثلاثة فتلة مناسب يعني. كده كده اصلا الكسرات دي هتتدار. هنركب الشريط بتاعنا. طبعا الارتفاع على عرض القماش اللي هو 280 بالصف مثلا 275 ولا حاجه. اما العرض طبعا في ناس بتسال يعني في ناس بعد الفيديو تسال انا احتاج قماش قد ايه؟ هتحتاج قماش قد ايه؟ هتشتغل ثلاث اضعاف، يبقى المتر ياخد 3 متر. متر على الحيطه ياخد 3 متر. طبعا النازله دي منها كلها شرايح فواخده قماش اكتر نسبيا، فبالتالي هنزود للمتر، لل 3 متر اللي معانا هنزود لهم مثلا ربع 30 سم او نص متر. يعني النازله هتفتح معايا متر، هناخد لها حوالي 3 متر او 3 متر ونص. 3 متر ونص ده للنازله دي بس. لكن لو نشتغل نازله من غير شرايح زي اللي انتم شايفينها ديت، يبقى المتر هياخد 3 متر، والفارغ بيكون 10 سم والمليان بيكون 20 سم. كده المتر ياخد 3 متر. دي اجابه لسؤال الناس كانت. المهم ده الشكل كانوا سالوه في الكومنتات يعني. ده الشكل. هنقوم بقى طبعا لو فيه رافيه ولا حاجه في الجناب هنعملها قبل ما ندخل في عمليه التكسير. هنيجي بقى الشريحة اللي احنا عملناها الكبيرة هنطبقها على بعضها، الخياطة على الخياطة بقى. نحاول يعني ايه بقدر الامكان الخياطة على الخياطة، وبالراحة على الابرة عشان ما تكسرش منك، لان الخياطات هتبقى فوق بعضها تقريبا يعني. لازم الخياطة تبقى على الخياطة. الشريحة اللي احنا عملناها الكبيرة اللي هي كانت بتساوي معايا 22 سم، تاكل منها 2 سم
في الخياطة، باقي معايا 20 سم، هنطبقهم على بعض زي ما انتم شايفين. هتصفي معايا كام؟ 10 سم. 10 سم مطبوق، يبقى المساحة 20 سم. والقطعة البيضاء عفوا القطعة الاوف وايت ديت اللي هي الفاتحة، هتبقى زي ما هي كده، مش هنعمل فيها حاجة. هتبقى حوالي 11 سم 12 سم زي ما تطلع يعني، لان انا تقريبا بخيط عليها هي، فبالتالي بيتاكل منها سنة يعني، خياطة جنب الخياطة كده. الخياطة تبقى على القطعة الفاتحة، يعني جنب الخياطة بالظبط، جنب الخياطة القديم، جنب الخياطة اللي في القطعة الغامقة. ودي حاجة مهمة على فكرة، عشان النازلة تظبط منك، تظبط معاك عفوا. الخياطة تبقى جنب الخياطة، الخياطة بتاع الكسرة تبقى جنب الخياطة من القطعة الغامقة. بعد كده هنريح الكسرة من فوق زي الكولونات كده، من فوق، من أول الشريط من فوق، ونحاول نخليها في المنتصف بالظبط. هي نازلة لذيذة على فكرة، طالعة في الفينش بعد ما اتعلقت شكلها جميل ومختلف. تحس كده ان هي قماشة فوق، فوق قماشة وهي متعلقة. وبعد كده هندوس بمكنة الخياطة على الشريط من تحت. متنسوش بقى اعمل اعجاب وكده وتتفاعلوا معانا على القناة، ده بيساعد في نشر الفيديو حتى تعم الفائدة على اكبر قدر ممكن. لو حابب تفيد الناس، البرد مغلب الدنيا كلها. طبعا في الجزء اللي جاي ان شاء الله باذن الله رب العالمين هنكمل شرح الموديل اللي هو الملس الداخلي اللي هو بتاع الخلفيه، وده هيبقى بطريقه مختلفه عن العاده.